سلام البنات، حتى غادي تكمل تقولي عاد بغيت نشارك معكم شنو درت البارح. جات في خاطري الدواره البنات، جابها لي راجل الله يجعل ربي كثر خيره والله يسلك service على خير ويخليه لي ويخليه لوليداتي ويعطيه القوة والصبر يا مولانا يا عزيز يا جميل. شوف ملي تشوف الفيديو شوف شحال ندعي معاك. المهم جاب لي فيها واحد الكرشه، جاب لي فيها كرشه كحلة، واخا غسلتها مزيان واخا قلعت لها قلبها باقية هي وباقيه هذيك الماكلة ديال الحولي عاد باقية فيها، عاد لاصقه فيها هذاك الزرع وهذا. المهم هذيك هي راه واش غادي ندير لها. مشيت درتها في واحد الخماره ديال الكاطو وشوية ديال الملح شوية وشوية ديال الخل، خليتها ترقد واحد 10 دقائق. عاد مشيت قطعت دوك النفوسه وهذاك الشحمه وهذيك الخر، المهم هذيك الدواره كاملة الا الريه. عاد رجعت لها ضربت فيها جوج ضربات، جات ولات حليبه البنات. شتي ولات حليب، ولات حليب الحليب الحليب، يعني تعرفي واش راكي تاكلي ونقيه تمشي لك في بلاصتها. الريه كي درت لها البنات انا سلقتها في الاول مع شوية ديال الملح شوية ديال الخل، وباش هذيك الكشكوشه تطلع وهذيك باش تمشي ديك الكشكوشه عاد نقطعها تجيني حتى التقطع تجيني زينة. علاش؟ لحقاش الا درتها خضرة وقطعتها مع هذه غادي في الماكلة تطلق واحد الكشكوشه، وديك الكشكوشه دير واحد المرورية والماكله تبسل وتصمت وما تبقى فيها ما يصلح. المهم الدواره تبغي الثوم تبغي البصله تبغي القزبر ومعدنوس تشرمل مزيان. هادشي اللي بغيت نقول لكم اخوتي خواتاتي، والله يعطيني الصحة والله يعطيني قوة البصر والنظر والسمع ونتمشى، ويعطيني ربي قوة لوليداتي، ويعطي الراجل ان شاء الله واحد المستقبل زاهر ان شاء الله معايا، مستقبل زاهر معايا ما حتى شي واحد. ايوا هادشي اللي بغيت نقول وصافي. ايوا حجايتي تمشات الواد وداوها الناس الجواد. نمشي ننصب شحال الساعة؟ 9 نمشي نكثر الحمص. ايوا ننصب الكوكو.